السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبنا اللي متابعينا النهاردة إن شاء الله وصلنا لمرحلة ما بعد البوليستر. طبعا اللي احنا شايفينه دلوقتي في الفيديو ده إن الشغل بعد ما صفينا البوليستر أو بعد ما صنفرناه صنفرة جيدة، بعد كده بندي قطنة سيلر أو ستوبة سيلر زي ما احنا شايفين، بتظهر القشرة تاني، وكمان بتشيل الروايش وبتشيل الزيادات بتخليك بعد كده لما تيجي تشتغل الصبغة بتشتغل على نظافة، وتبقى انت شايف انت هتصبغ ايه بالظبط علشان خاطر يكون الشغل واضح معاك. طبعا الاول بشكر كل حبايبنا اللي متابعينا، ولو حضرتك لسه داخل معانا جديد اول مره ما تنساش تشترك معانا في القناه وتفعل الجرس علشان يصلك كل جديد. ان شاء الله انا بحاول اجتهد ان انا اعمل لكم فيديوهات كتيره وتكون بكل خطوه مفصله، علشان خاطر اي حد حابب يستفسر ليها او يستفسر عنها بتبقى مرجع لنا كلنا ومرجع لي انا كمان قبلكم. الفيديوهات دي بتبقى فعلا مفيدة جدا جدا جدا، وفي اسماء خامات كتير بتكون انت ما انتش عارفها بتعرفها هنا في الفيديو او بتعرفها معانا، وانا كمان بتكون مرجع ليا وياكم. تمام. طبعا هنا الرجالة وهي شغالة كل واحد الله يعينه. ده البرطشة اللي احنا هنشطبه بعد كده. طبعا هو لسه متمعجن ومتأسس، ان شاء الله هتشوفوه في الفينش بإذن الله. هو طبعا شكله جميل وتحفة وحاجة شكلها كديكور جميلة يعني بصراحة. طبعا زي ما احنا شايفين انا بخلي الكمبرسور بعيد عن الشغل بتاعي. بعد كده بنيجي على الشغل بنطيب الاماكن اللي هي احنا عاوزينها فاتحة، علشان خاطر نعمل شغل في الباب ما يبقاش كله درجة واحدة، ويبقى القشرة كلها درجة واحدة، يبقى احنا كده طمسنا القشرة. فلازم أن يكون فيه حاجة تدي روح في الباب وتدي روح البهجة، ما نخليهوش كله كوبيا او كله يبقى درجة واحدة. لازم نخلي فيه اختلافات شوية، ونظهر الرسمة اللي هي اتعملت فيه، او نظهر المجهود بتاع النجار اللي هو صنعه او اللي هو اجتهد انه يطلع الشكل ده. احنا كمان لازم نكمله ونكمل المرحلة بتاعته، ان احنا نظهر الجمال بتاعه، لانه ممكن المصنع يعمل حاجة كويسة جدا ويجي اللي هيفنش بعده يضيع مجهوده ويضيع تعبه. فاحنا طبعا بنجتهد ان احنا نظهر مجهود اللي قبلنا، ما نضيعش مجهود اللي قبلنا، لا لازم نظهره و... ويكون كل الشغل بتاعنا كله بيكمل بعضه، سواء نجار سواء دهان سواء محارة جبس اي حاجة، لازم ان احنا كلنا بنكمل بعض. فطبعا ما ينفعش انا ازعل جدا لو اللي قدامي تعب او اللي قبل مني تعب واجي انا اضيع المجهود بتاعه او اضيع تعبه. طبعا هنا وانا بصبغ اهوت زي ما انتم شايفين، انا بعد ما شلت التيب باجي بعد كده بعفر المنطقة اللي مكان التيب عفرة بسيطة خالص، بحيث ان يبقى الباب واكل من بعضه درجات. تمام، يبقى مثلا درجة أولى درجة رابعة مع بعض كده، وهي نفس الصبغة. تمام، يعني هي نفس الصبغة اللي في العظم هي اللي بعملها في الحشوة اللي هي في الوسط. يعني أنا ما خفتهاش ولا حاجة عشان محدش يفتكر إن أنا خفتها، لأ. هو كل الحكاية بس يا جماعة إن أنت بتخف إيدك وأنت شغال، إيدك هي الميزان بتاعك وأنت بترش. لكن أنا ما خفتهاش ولا عملت درجة تانية ولا أي حاجة، والله هي نفس البوية اللي في الفاتح هي نفس البوية اللي في الغامق. في ناس بتفكر ان انت بتبقى عامل درجتين، لا انا بقول لك وبقسم لك بالله ان هي درجة واحدة، ولكن هي بترجع لايديك وانت شغال، انت اللي بتبقى بتخلي ايدك تبقى الميزان بتاعك. ضغطتك على الزناد بتاع المسدس هي الميزان بتاعك. ان شاء الله يا جماعة الناس اللي هي متابعة معانا، ان شاء الله في الفيديو القادم بإذن الله هعمل لكم طريقة تحضير الصبغة بتفصيل ممل، تفصيل يكون يعني انا ما عملتوش قبل كده، يعني يكون فيه دقة اعلى
بحيث ان يسهل عليك تحضير الصبغة، وهيكون فيها ازاي ان انت تخلي الصبغة ما تشمطش معاك او تشبح، وازاي ان انت تطلعها بالجودة اللي انتوا شايفينها ديت ان شاء الله. ففي الفيديو الجاي هعمل لكم فيديو تفصيل للصبغة تحضيرها، وازاي ان انت تتلاشى الحاجات دي كلها. خش عليه، سيبك من قفاه، هات الليل، ما تضحكش انا. اطلع كده معاه واحدة واحدة. ايوه مشت عليك، مشت عليك ابو السن، ما تضحكش انا. خلاص بقى انت هتصور المعلم محمود ولا ايه؟ تعالى الاول توضح للناس. لا لا طبعا يا جماعة زي ما انتوا شايفين ديت الطريقة بتاعتي في الصبغة. طبعا شغال على الواقف اهوت زي ما احنا شايفين، وكل شغل على الواقف، علشان في اخ طيب في الفيديو اللي عدى بيقول ان الشغل على الواقف ما بيعملش لحمية او بيبقى مجرد لون بس. وانا طبعا اتحديته وقلت له انا اقدر ادي اكتر من اللي انت بتديه على النايم، انا بديه على الواقف. والحمد لله النتيجة هتشوفوها حالا. كل شغل على الواقف والحمد لله النتيجة فوق الخيال، يعني بالنسبة لي انا. والحمد لله الوش عندي زيه زي الظهر، مفيش اي فرق، استحالة ان حد يفرق بين الاتنين. تمام. وطبعا الحاجات ديت ما بتجيش يا جماعة في يوم بليلة. يعني انت مش اول ما هتشتغل شغل على الواقف النتيجة هتاخدها زي ما انت عاوز، لا اتعب وجرب مرة واتنين وتلاتة وان شاء الله هتظبط معاك. وان شاء الله هتريحك جدا جدا جدا، وهتوفر معاك وقت وهتوفر معاك مجهود، وهتدي لك جودة اعلى. بس تشتغل زي ما احنا بنعمل كده بالظبط. تمام. وانا كمان حتى الصبغة هو شغال على الواقف علشان خاطر ما تجيش تشتغل على النايم تيجي ناحية تانية تبوظ منك او يحصل فيها مشاكل. فالنهاردة انا عملت لكم فيديو عن الصبغة وازاي انا بصبغ، وازاي ان انت تطلع الشغل بطريقة كويسة. طبعا انا باخد الاول اهوت عفرة خفيفة، ما بتكبسش الشغل زي ما انتم شايفين الصبغة فاتحة معايا، ولازم تكون خفيفة. وبتصبغ مرة واتنين وتلاتة لحد ما توصل للدرجة اللي انت عاوزها. ف لكن طبعا ما تغماش وتيجي تقفل الخشب مرة واحدة، بيبقى ساعتها مش هتعرف تفتحه تاني، هتبقى مشكلة. يعني كده كده انا في الاخر هوصله للضلفة اللي هي جنب هناك ديت. هي مش غامقة على فكرة، هي ديت اضاءة. في حتت الاضاءة فيها شديدة وحتت الاضاءة فيها ضعيفة، فبتبقى على حسب. ما تنسوش يا جماعة ان شاء الله الفيديو الجاي هعمل لكم فيديو مفصل عن الصبغة وانا بحضرها وانا بجهزها. الله ينور عليك. صلي بحمد الله. صلي بحمد الله في الناس.
هو شكل البلد اللي مش عايزين ها؟ مش عايزين طلعت يعني؟ اسمه حطهم كده؟ لا لا يا سيدي رايح مصر شوية بعد رايك خلاص. وانا اللي بضحك. وانا اللي بصور. يبقى انت ليتك عشان انت هتصور. هتصور الاحمر؟ تفتت يا شيخ من ماشي عشان البال. من كتر ال ها؟ كتر ما تنساش وحتى ما تنساش اقول لك يا باشا اسمع عشان الصوت يطلع. عرفتك بالتليفون. People to see, souls to steal.